الحمد لله، اللهم لك الحمد. هذا فضل من الله سبحانه وتعالى. عودتنا للمساجد، المشاعر لا توصف، الكلمات تتبعثر. فنشكر قيادتنا الحكيمة على هذه الاحترازات وعلى هذه الوقاية. اللهم لك الحمد على العودة إلى مساجدنا، وهذا بفضل الله سبحانه وتعالى. ونشكر قيادتنا الرشيدة على جميع ما قاموا به من احترازات لسلامة المواطنين، وأسأل الله أن يرفع عنا الوباء عاجلا يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.